بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ومساكم الله بالخير. اليوم مع المقطع الخامس من قصص مسيري على الأقدام وأكلنا وشربنا على 2 من الركائب، أنا والرحالة الأمريكي العالمي بول سالوبك. أصبحنا هذاك اليوم وبدينا نمشي من الصباح الباكر، مشينا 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 مشينا. كان الجو حار نار، الأرض تحت أرجلنا جمر لظى، والسماء من فوق فرن نار، كأننا نمشي وسط فرن، النار من فوقنا ومن تحت أرجلنا. العملية إذا تذكرون بدأت تفتق معي، وأصبح وضعي الصحي صعب، ولكني شاد بطني بالحزام حق الحوامل وساكت وأتجرع الآلام وأنا أمشي، حر وقيض وممشى. لأني ذاك الوقت ما أمثل نفسي ولا أمثل عائلتي، ما أمثل آل بنونة ولا أمثل نفسي، أنا أمثل دولة وشعب عزيز ودولة غالية، وقلنا الدولة هي الشعب والحكومة، فأنا أمثل المملكة العربية السعودية واحد، أمثل الشعب السعودي كله. لو تهاونت أو تقاعست أو طلع مني عيب مع الأمريكي بكرة يقول السعودي، أمثل دين بكرة يقول المسلم، أمثل العروبة بكرة يقول العربي هذا صدر منه عيب ولا خطأ، ولا أمثل قطاع غالي علي ولا أقبل عليه كلمة، الحرس الوطني ورجال الحرس الوطني، وأفضل أني أمشي مع الأمريكي إلين أموت، أطيح بشرف وأموت، ولا أني أظهر له أني ضعيف أبدا. فمشيت مع ذاك اليوم الساعة 10، الساعة 11 الدنيا ولعت، الساعة 12 الخلاصة الموية اللي معنا في الركايب وأنا الموية اللي مع الزمزمية خلصت، وبديت أحس مثل السكين في بطني، والعملية تفتقت. العملية بدأت معي الفتق بدأ معي مثل كرة التنس الصغيرة، ومع المشي والتحميل والتنزيل والإرهاق أصبحت جنبي هنا طلعت مثل الكرة، كرة القدم. الخلاصة مشيت مشيت مشيت، ضغطت على نفسي، قسيت إلين وصلت لمرحلة الصفر اللي انتهيت. المشكلة الأمريكي جنبي يمشي ولا أبغاه يحس إني تعبان ولا أحس بآلام ولا إن علي عطش ولا إن علي جهد، وتجرع آلامي وامشي. هو سكت وأنا ساكت ونمشي. يوم إني وصلت لمرحلة الصفر خلاص انتهيت. المشكلة حتى لو أبغى أقول له نوقف، والله لا في شجرة ولا في مبنى نستظل فيه قدامي أرض فلات مثل الكف، يعني حتى لو قلت له نوقف نرتاح، وين نرتاح؟ نبغى بس شيء يظللنا من الشمس، ما فيه. أذكر كان وقت الغداء، إلى جاء وقت الغداء محملين لنا علب صغار فيها ذرة مطبوخة أخذينها جاهزة من السوق، ومعنا علب صغار فيها فاكهة مقطعة، نبغى بس شيء موية يبرد علينا، والله ما نشتهي الأكل. الخلاص أني ضغطت على نفسي لين انتهيت، وهانت علي نفسي. ما أقول للأمريكي تراني تعبان ووقف، هانت علي نفسي، ما أبغى أظهر له أني أنا تعبان ولا ضعيف، ولا مثل ما هو نشيط أظهر له أني أنشط منه. يوم أني انتهيت خلاص ما عاد لي دبرة ولا عاد لي قدرة ولا عاد لي قوة، وين أروح؟ مالي إلا الله سبحانه وتعالى ملك الملوك اللي خلقني. خلاص ما عاد فيه دبرة عندي ولا قدرة ولا أدري وش أسوي. والله هذا اللي حصل معي.
وأنا أسجلها لأبنائي قبل المشاهدين وقبل الناس. الإنسان مهما راح مهما رجع مالك إلا الله سبحانه وتعالى وإيمانك بالله. حتى لو أنت ضعيف دين، حتى لو أنت ضعيف فرائض، اطلب الله سبحانه وتعالى، الله معك. الله سبحانه وتعالى يقبل دعوة المشرك ويقبل دعوة الوثني. أنا كنت في ماليزيا وأخذ بنا المرشد زيارة وجابنا القرية يعبدون بوذا. قال سنة من السنين ثار البركان واللابة تبع المواد السائلة وصلت للقرية هذه كلها أكواخ، واللابة هذه حارة عصارة منصهرة حارة من جوف الأرض ويثورها البركان. قال يوم وصلت أطراف القرية بيحرق القرية وأهلها ضعوف. قال اتجهوا إلى المعبد وراحوا المعبدهم ويصلوا. يقول يا جماعة وقفت اللابة هذه على حدود القرية، وقفت. والله سبحانه وتعالى يسمع دعوة المظلوم، يسمع دعوة الضعيف ويلبي. الخلاصة يوم شفت أني انتهيت وضعفت ولا عاد لي قدرة ولا عاد لي طاقة، قلت في صدري يا الله، الله سبحانه وتعالى يسر هالدعاء على لساني مثل ما يسر الدعاء لنبي الله يونس وهو في جوف الحوت. ما دريت غير داخل صدري أقول يا الله إنك تيسرها من عندك. والله قلتها أني ما أدري ملك الملوك كيف بيسرها علي في هالصحراء، جو النار ما أدري وش بيصير. يا الله يا الله إنك تيسرها من عندك. أتذكر الآن قول الشاعر لما يقول فلما ضاقت واستحكمت حلقاتها فرجت وكنت أظنها لا تفرج. والله يا أخوان قلت يا الله مرة واحدة، يا الله يا الله يا رب إنك تيسرها من عندك. وسكت. والله ما أدري بعدها هي 5 ثواني مسألة ثواني، ولا أدري يا أخوان إلا والله الهوى هبت هاك الهوى، هاك النسيم البارد المثلج اللي يهب علي من شمال غرب، جاني بطيء يمشي وضربني مع وجهي وضربني مع صدري اللي عرقان مولع وضربني مع جبهتي ومع جسمي اللي أخذت منه استنشقت من هالنسيم البارد اللي تقول هاب علينا من أبها ولا من الباحة، من وين جاي والله ما أدري. فيها الصحراء فيها النار اللي استنشقت منها. أخذت لي شهيق وزفير قوي، شهيق والله إني أحس كأنه موية دخلت في جوفي اللي فتحت عيوني. ثم تبعت النسمة الأولى الهبة الأولى 1 ثانية باردة زي الثلج تضربنا من شمال غرب جايت من هنا، وهي تجيني اللي فكيت صدري، أبي صدري أبي القميص كله يدخل هذا الهواء البارد عرق شوي وتهب الثالثة 3 اللي والله إني حس إني تنشط كأني شارب لي موية باردة وتنشط وفكيت عيوني وارتحت. فاول سلبك يمشي جنبي قال لي يتلفت قال محمد، قلت نعم. قال الثلاجة الهواء البارد هذا اللي يهب علينا من ثلاجات تفك أبوابها قدامنا من وين يجي؟ وأنا أضحك. أعجبني وصفه وهو رجل أديب. يقول الهواء البارد هذا اللي كأنك إذا دخلت مطبخ وفكيت ثلاجة، أول ما تفك الثلاجة إذا كان الجو حار تحس بالهواء البارد يهف عليك. يقول يا محمد الهواء البارد هذا اللي يجي علينا كأنها أبواب ثلاجات تفك قدام، من وين يجي؟ طالعته قلت بول، قال نعم. قلت إن الله معنا the God with us وسكت. المهم رحنا وحنا في الطريق جانا جاب الحرس الحدود اللي كان اسمهم أول القديم خفر السواحل. والله أشكر رجال حرس الحدود على رأسي وعلى عيني، رجال قايمين بأعمالهم ورجال قبائل ورجال فيهم فزة وفيهم كرم وفيهم مروة وفيها شهامة
ويجينا ذاك الجيب فيه 2 عسكر وقف عندنا ونزل قزازة 2 إصبع 2 إصبع بس. سلام عليكم السلام. قال أنتم جن ولا أنس يناظر فينا أنا والأمريكي والسوداني على الركايب؟ قلنا لا والله حنا أنس. قال يا أخوان وش الله حادكم على الممشى الساعة في القايلة، أنا ذحين يقول مشغل المكيف في الجيب والله العصب عرقاني تصب. قلت والله يسرها الله وإحنا تعودنا. قال شوف المركز قدامكم ترى خطابكم، البرقية جيتنا وحنا ننتظركم، رحلتكم هذه تأخرتم. قلت والله خويي تأخر جاء شغل تأخر. قال ترى أبتصل على المركز وبيجهز غداكم وتمرون وترتاحون. قلت للأمريكي الرجل ذا يعزمنا وبمر المركز ولازم نتمم. قال خلاص. المهم مشينا حرس الحدود ما شاء الله عليهم، الله توفيق الله طبعا فوق كل شيء. والله لو الدولة تحط كل متر عسكري وما في بركة ولا في خير ولا في أمن إلا تحصل الجرائم والمشاكل، لكن توفيق الله. لكن ما شاء الله عليهم حرس الحدود. الساحل اللي مشينا معه الغربي والله الدورية تتلى الدورية والمركز ورا المركز. حتى الأمريكي قال الأمن عندكم أمن الحدود يا محمد في السعودية مأمن ومضبوط. هذا من فضل الله ثم الله. جينا المركز ومجهزين غدانا هاك الخروف، وغديت والله يا جماعة مثل الأولين اللي يقول أول ما يجلس على الذبيحة أول ما يأخذ من شحمها من الطرف من الإلية تبعها. والله أول ما جيت إني أبغى بس الشحم قمت أكل الشحم. المهم جيناهم وتونسنا عندهم والله يسرها. ويوم أمس الليل مشينا حنا تغدينا عندهم وتقهوينا مشينا. يوم أمس الليل ونوخت الركايب وحطينا لها شراب موية تشرب وجبنا لها شعير منزله فرحان جزاه الله خير أنا معطيها الإحداثية. ونزلنا شغلنا وفرشنا وتعشينا أنا وبول والسوداني. قلت يا بول؟ قال نعم، لأنه لازم هو بالليل طبعا الجمل الركوبة أو الرحول أو الركبي عاطل الأمريكي عليه ستارة من الخلايا الشمسية طول النهار وهي تمشي تشحن طاقة في جهاز حق الشحن البطارية، تمشي النهار كله تشحن الخلايا الشمسية. وإذا جينا بالليل فك الخلايا الشمسية هذه وفك البطارية ولأنها مشحونة، يتصل عليهم هناك ويعبي بالكمبيوتر يكتب جميع ما مر علينا ذاك اليوم من أصبحنا إلى أمسينا، فيكتب جميع ما مر علينا ويرسله بالجهاز معه. فقلت له يا باول؟ قال نعم. قلت تذكر اليوم الظهر يوم تهب علينا هوا الثلاجات؟ قال إيه. قلت وش تعليلك؟ قال والله أنا رحالة على رجلي طول الأعوام ورحلات كثيرة في دول العالم مشيت على رجلي وفي صحارى وقطعت قفار وصحارى وديار وجبال. هذه أول مرة في حياتي يهب علي الهواء البارد هذا في وقت صيف ولا أجد له تعليل، ما غير 3 هبات جت وقفت. قلت بعلمك؟ قال نعم. قلت أنا تراني مشيت معك وكنت وصلت مرحلة الصفر وتعبت وارهاق وعطش، أنا ما قلت له عن العملية. قلت فأنا سألت الله سبحانه وتعالى قلت يا الله أنك تيسرها وتساعدنا، ولا دريت يا بول الله الهواء يوم هب علينا وأنا ارتحت. السوداني عوض طبعا هو سأل السوداني قال يا عوض عمران أترجم له أنا. قلت تذكر اليوم الهواء البارد هو جاك؟ قال أي والله يا زول أنا على ظهر الركبي فوق ويجينا الهواء البارد هذا داير ما أدري من فين يجي، إيش القصة ذي؟ فعلمتهم وقلت هذا أنا والله تعبت، وقلت يا الله إنك تيسرها. والله سبحانه وتعالى أرسلنا هالهواء البارد ال3 هبات اللي أنقذتني. أنا لا برجل صالح ولا بكثير عبادة، أوسط الناس ولا أقلهم، لكن مثل ما قلت في البداية الإنسان يتجه إلى الله سبحانه وتعالى والله سبحانه وتعالى بيسرها. وبكرة إن شاء الله مع الحلقة 5 أو هذه الحلقة 5 بكرة مع 6 إن شاء الله، وتمسون على خير في أمان الله.